هذه النفس يا رب التي اجتمعنا بسببها. يا رب لنا حكمة في السماء. لا يا رب أبواب السماء. ولا إليك عظيمة. لا يا رب باب البر. لكي تدخل وتتنعم هناك. افتح لها يا رب باب الفردوس. كما فتحت يا رب الأبرار والصديقين. افتح لها يا رب باب الملكوت لتشارك جميع القديسين. افتح لها يا رب أبواب الراحة. لترتب مع كافة الناس. وتستحقها تنظر النعيم وتكتب ملائكة النور إلى حياة. وتتكئ في حضن أبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. اغفر لها يا رب خطاياها التي سبقت وصنعتها بمعرفة وبغير معرفة المعرفة. لأنك أنت يا رب تعرف بعض البشرية ومقصمها. يا رب ما أحلى الحياة قربك. العشرة مع الرب حلوة لأنه حلو جدا لحياتي وحياتك. كم أنت حلو حلو يا يسوع. شخصك تلذلي بالقرب منك راحتي سعادتي. والليل يمضي والغيوم تنجلي. الليل يمضي والغيوم تنجلي.
كما أنت حلو لحياتي يا يسوع. أبهجت قلبي ومسحت للدموع. من لي سواك في السماء أرتجي؟ من معك أبغي أو أريد في الربوع؟ كم أنت حلو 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 يا يسوع. في الضيق كنت عونا لي وناصرا. في وهدة الألام كنت قادرا. سددت كل الاحتياج مالئا. وفاض منك نبع حب هادرا. وفاض منك نبع حب هادرا. كم أنت حلو لحياتي يا يسوع. أبهجت قلبي ومسحت للدموع. من لي سواك في السماء أرتجي؟ من معك أبغي أو أريد في الربوع؟ كم أنت حلو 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 يا يسوع. عرفتني حب الإله كم يكون. أخجلتني إذ أن حبي لا يدوم. فلتعطني أحبك من داخلي. من قدرتي بقوتي كما تروم. من قدرتي بقوتي كما تروم. كم أنت حلو لحياتي يا يسوع. أبهجت قلبي ومسحت للدموع. من لي سواك في السماء أرتجي؟ من معك أبغي أو أريد في الربوع؟ كم أنت حلو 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 يا يسوع. Thank you.
لك على تلك الأرض ليس لي على ما كان هنا على تلك الأرض ليس لي على ما كان لأشكل أن طريق حيث أكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي وليس للحزن مكان لأشتهي أن أنطلق حيث أكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي أعيش دوما إيمانا وأطلق أرض الهوى ومع أبطال الآباء فلك أفضل جدا ومعه أبطال الآباء حيث أكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي سوف أراه عن طريق على السحاب ظافرا لكن عزائي الآن هو إني أراه بالإيمان لكن عزائي الآن هو إني أراه ليشتنا أن أنطلق حيث أكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي ألقى يوما زر رحمة قلب السعادة إذ يبدو بالفرح دوما هاتفا قلب السعادة إذ يبدو
بالفرع دوما هاتفا يا شباب القريب حيث اكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي تسالني لي اشتهاء ان انطلق حيث اكون مع المسيح يفرح قلبي كل حين هناك نفسي افتح لها يا رب باب الفردوس كما فتحت يا رب الابرار والصديقين افتح لها يا رب باب الملكوت لتشارك جميع القديسين افتح لها يا رب ابواب الراحه لترتب مع كافه الناس ولتستحق ان تنظر النعيم وتكتب ملائكه النور الى الحياه ولتتكئ في حضن ابائك ابراهيم واسحاق ويعقوب اغفر لها يا رب خطاياها التي سبقت وصنعتها لنعرفها بغير معرفة كما انت حلو لحياتي يا يسوع
افتح لها يا رب باب البر لكي تدخل وتتنعم هناك. افتح لها يا رب باب الفردوس كما فتحت يا رب الابرار والصديقين. افتح لها يا رب باب الملكوت لتشارك جميع القديسين. افتح لها يا رب ابواب الراحه لترتب مع كافه الناس وتستحق ان تنظر النعيم وتكتب ملائكه النور الى الحياه وتتكئ في حضن ابائك ابراهيم واسحاق ويعقوب. اغفر لها يا رب خطاياها التي سبقت وصنعتها لمعرفه بغير معرفه المعرفه لانك انت يا رب تعرف بعض البشريه ونقصانها. بحبك يا أمي